أهلا بكم مشاهدينا من جديد. ذكرنا لنا في بداية الحلقة أنه فيروس كورونا أثر بشكل كبير على توجهات الناس وحتى على المادة التعليمية، وباتوا يتوجهون بشكل كبير إلى تعلم عمليات الطهي تحديدا. وخلال هذه الأزمة سجلت المدونات المتخصصة في تعليم الطهي على مواقع التواصل الاجتماعي نجاحا لافتا بعدما اجتذبت قطاعا عريضا من رواد مواقع التواصل الاجتماعي، وخصوصا لما تقدمه من جديد عالم الطهي بما يتناسب مع جميع الثقافات ومختلف الأذواق. ينضم إلينا من بيروت المدون اللبناني أنطوني رحايل الحائز على جائزة عالمية لعام 2020 كأفضل مدون للطعام. سعد صباحك وأهلا وسهلا بك وألف مبروك الجائزة. هاي مرحبا، هاي لينا، هاي مراد، كيفكم اليوم؟ مرحبا. الحمد لله، احنا مبسوطين بشوفتك أنتوني. لكن بما أنه تحصلت على جائزة أفضل مدون في 2020، يعني هل أنت تتقن طهي الطعام مثل كتاب التوثيق ربما وصفات الطعام؟ هو كل شيء له علاقه بالاكل، الاكل شغله كثير مهمه. صار لي تقريبا انا من 2012 ساعه اللي بلشت بقول لقمتنا بتجمعنا، يعني اذا انا وياك ما بنحكي زيت اللغه، اذا حيالله شخص سافر، اذا التقيت بحيالله حدا بحيالله بلد، بالاخر اذا حطيت صحن حمص بالنص، اذا التقينا على ساندويش، اذا حطينا حيالله شيء له علاقه بالاكل بنص الطاوله، بنلتقى وبتحط لنا ضحكه على وجهنا. فاللي بلشت اعمله هو اني فتش على الاسس تبع الاكل، ان كان لاني انا عايش بلبنان وبحب لبنان ودائما بعتبر بلدي من احلى بلدان العالم، دايما عم فتش على التراث والاساس تبع الاكل اللبناني، وان الله راد ان شاء الله ما بيموت وبضل في اجيال لاجيال نعلمه لبعضنا. من 2012 لليوم صرت زاير اكثر من 7000 مطعم، صرت مفتش على اكثر من 5000 محل منقوشه، والهدف الاساسي هو الاكل اكيد، بس هو الابطال يلي هن بيعملوا الاكل من ورا. يعني الاساس تبعي كثير مهم، هو هالعالم اللي عم تطبخ، هالستات البيوت، هالاشخاص اللي صار لهم مئات سنين ان ما كانوا هن وبيهم وجدهم، هالبزنسز، هالاشياء اللي عم تنعمل يلي حرام تموت، وننقل كل شيء من شيء تقليدي قديم كل العالم كانت تحكي فيه وتحبه، يلي هو كتب التاريخ للاكل السريع الدليفري، ويلي كيف العالم عم بيتغير. طب بالنسبة لهذه الوصفات، يعني أنت تقوم كما فهمت أنت تقوم بإعادة إحياء بعض الوصفات التاريخية المتوارثة لنقل، ولكنه ليس بالأمر السهل. حدثنا عن أبرز هذه الوصفات التي قمت بتوثيقها، الوصفات اللبنانية على وجه الخصوص اللبنانية. في كثير اكلات نحن باكلنا اللبناني معروف كثير، بس كمان ما بنعرف ايمتى اجت، وين اجت، كيف بلشت، وفي كثير اكلات نحن ما سامعين فيها. خلينا نبلش اول شيء من الاساس، نقول انه نحن الاكل عندنا تقريبا صار له اكثر من 6000 سنه، من اكثر من ايام كانوا الفينيقيه، وكم حضاره قطعت على لبنان. هالبلد الصغير اللي هو مدخل الشرق الاوسط، هالبلد يلي فيه 4 فصول، يلي فيه ثلج، يلي فيه صيفيه، يلي فيه بحر، يلي فيه اكثر من 1500 ضيعه، وعلى ارضنا قطع كثير اشياء. فينا نبلش من اساسا انه نحن الاكل تبعنا، اذا بدنا نحكي بالميزه اللبنانيه او بالسفره، سفره الطاوله فيها اكثر من 100 صحن، كلهم ملونين، كلهم حلوين، كلهم بيفتحوا القبليه، كلهم بيفتحوا الشهيه، وساعه بنحطهم كلهم سوا مع بعضنا هي اتس شيرنج تيبل، يعني هي الطاوله كرمال نقعد كلنا سوا، هي قعده عائله. ولا مره حدا قليل من الاكل واحد يقعد ياكل وحده بلبنان، الا اذا عم بياكل ستريت فود، اللي هي كلمه جديده بلشت اليوم بالعالم، ان كان الشاورما او الفلافل او الكنافه او المنقوشه، وحيلا اشياء شغله من هول الاكلات اللي نحن من زمان بنعرفهم، بس انه هلا صاروا على الموضه. بالبيوت نحن قلنا في لكان اكثر من 100 صحن ميزه. هول بالمطاعم الناس بتفكر نحن بناكل حمص بالبيت، ما كثير، هول اكل مطاعم، الميزه للمطعم. بس كمان بالبيوت في عنا اليخنات، عنا اكثر من 150 طبخه، الجنوب غير الشمال، الكبه نيه كيف بلشت، ليش بالشمال طعمتها غير طعمتها بالجنوب، ليش عنا شيء اسمه يخنه، يعني الرز مع شعيريه بنحط معه فاصوليا، بازيلا، اكل بلانت، سبينتش وغيره. في اكلات كثير حلوه. اذا بدي هيك اتذكر وحده هلا اخبركم عنها. في اكله بتضيع من زمان، ايام اللي كان في يمكن اضطهادات او كان في فقر، كانت الام كثير ضروري تطعمي بروتين او تطعمي لحمه لاولادها، بس ما كان في لحمه. شو كانت تعمل؟ كانت تعمل طبخه اسمها شماميط بلبن، يلي هي بياخذوا لبن بيطبخوه شوي تيبلش يطلع دخنه منه بلا ما يغلي، بعدين بتفقش فيها البيضه مثل كانه بوتشت ايج،
بتفقش فيها البيضه، وهي البيضه اول ما تفوت بالقلب اللبن السخن بتضب على بعضها. على الاساس بتنقي كم ولد عندها 4 اولاد 5 اولاد، كانت تفقش 5 بيضات، كانت تطعميهم تغذيهم وارخص بكثير من انه يستعملوا لحمه. فيني كفي معكم كثير، فيني اخبركم عن جذور اللحمه النيه، عن الكبه، كثير اشياء يعني. مستمتعين. بالفعل، وطرق ذكيه. هو حتى البيض هو بروتين في المخ، بروتين حيواني كذلك وليس نباتي، وبالتالي شيء جيد. لكن أنطوني، من خلال دراستك لهذه الاطباق التي امتدت لسنوات مثل ما اشرت، يعني اكيد ان هناك ثقافه مرتبطه بالمائده او الاطباق الموجوده على المائده. ما الذي اكتشفته في هذا الاطار؟ ما الذي تحمله الرسائل التي تحملها الاطباق على المائده، الحاضره على المائده في ثقافات الشعوب؟ عن جديد لقمتنا بتجمعنا، المائده بتجمعنا بشكل كتير حلو. تخيلوا اليوم العوايد تبع نهار الاحد بتجتمع العائله، بتبلش من الساعه 12 الظهر، ببلشوا اول شيء بالمقبلات، ببلشوا بالترمس بالحمص يلي هو باللبنه، بعدين بيقعدوا على الغداء وبيرجعوا بكفوا للساعه 6 او للساعه 7 بالليل. اكثر من 6-7 ساعات بتجتمع فيها العائله، بنبلش بالبذورات، بعدين بيجي الترمس، بعدين بنرجع هيك لقماشات صغار، صحن حمص، قالب بندوره او بندوره بنحط عليها سماء، في ناس بتحط عليها ثوم او ملح، بعدين بيجوا المقبلات المسقعه، مقبلات السخنه، بعدين بنكفي على اللحمه، ان كان واحد عنده خروف محشي، ان كان الفستيف فيتس. فهون بس عم نحكي نهار الاحد. بعد ما حكينا كل ارضيه الجمعه، العائله بتجتمع على الترويقه، ان كنت تشرب قهوه، تاكل سيريالز، تاكل حمص، فول، بليله، او تتلف ساندويش لبنه. بعدين على الغداء واحد بياخذ اكلاته، ولا حدا بيتغدى وحده. حتى اللانش بريك بالشركات بيكونوا كلهم قاعدين مع بعضهم، بينجمعوا مع بعضهم، خبرنا عن اكلاتك، خبرك عن اكلاتي، هي مين عمل لك اياها؟ امك عملت لك اياها؟ من وين اجت هيدي الفكره؟ عجبتني هيك انا نعملها. وبعدين بيرجعوا عشيه، العائله بترجع بتجتمع عشيه على الساعه 5 6 او 7 قبل نشره الاخبار اللي صارت شغله كثير مهمه عالميا ويمكن من عوايد كل البيوت. بيرجعوا بيجتمعوا، بيرجعوا بياكلوا كلهم مع بعضهم. يعني على اساس لقمه البيت ان كانت يعني قضينا نحن اكل. اذا انت كنت بقطر انه هي مقضينا اكل. خلينا نفكر فيها مثل ما هي، نحن ممنوعه بنفكر هي شو عبالي اكل هلا. بنوصل على الغداء بنقول يلا صارت الساعه 12 لازم نتغدى، وبنوصل عشيه على العشاء، واذا بدنا نظهر مع اصحاب بنروح نتغدى، واذا بدنا نلتقى ببنت جديده بنروح نعزمها على القهوه. فالاكل شغله كثير مهمه. اجى كوفيد 19 2020، كل العالم قعدت وين؟ بالبيت، منهم حضروا فلومه، وكمان رجعوا قالوا كيف بدنا ناكل احسن، اذا عملنا دليفري كيف نعملها اطيب، اذا بدي اتعلم طبخ اطبخ ببيتي كيف بدي اتعلم. وتغيرت الايام كثير زمان من الكتاب لكيف فيني احضرها اشوفها واعملها كثير بسرعه. صح، وحتى اضافه بعض النكهات الخاصه او لمسه الشخص او نفس الشخص في الطبخ ايضا من الامور المهمه. النفس وبالتالي يعني عندما نقوم بالطهي، يعني انت ذكرت انه ربما هنالك شيء اجتماعي، يعني الاكل يجمعنا، طاوله تجمعنا وكل ذلك. اكيد لديك عدد من المواقف او القصص يعني بفعل كل هذا البحث وكل هذا التنقل، يعني ان امكانك اطلاعنا على بعض هذه القصص التي ظلت عالقه في ذهنك. كثير حلو واحد يرجع على الاصول تبع الاكل ويرجع يشوف هيك هو شو بتعمل. فيني اخبركم كثير نكت كثير هيك بخبرهم، مرات بكون هيك اخذ كثير جو جدي، بكون عم بلتقى بحدا عم خبرك خبريه المنقوشه او خبرك الاساس تبع البيتزا، بقول لي خبرني، بقول له في واحد تلياني اجى من زمان على لبنان، فشاف انه المنقوشه تبعنا لونها اسود شوي وما عجبته، قام حط عليها بندوره سماها بيتزا. بصير الشخص اللي قدامي ناطر انه جدي مش جدي معه حق. في كمان عندنا عاده بلبنان اسمها زلابيه هي شقفه عجينه هلا على عيد الغطاس بيقلوها بالزيت، فكمان بكون هيك بارم مضيع، بقول لها مدام هيك بخبرك شو قصه الدونات؟ بتقول لي خبرني. بقول لها في واحد امريكاني من كثير زمان اجى على لبنان، لقى الزلابيه بس شاف شكلها كثير بشع، قام حط لها جوره بنصها وسميها دونات. بتصير هي ناطره انه معه حق ما معه حق، هل هي مسحه او مش هي مسحه. فالاكل بالاخر عن جد كل واحد اخذ على عوايده. صار في كثير اشياء حلوين، مثلا فيني اخبركم هيك خبريه كثير الناس بتعرفها. شو الفرق بين الكبه نيه؟ بتعرفوا نحن بلبنان كثير مشهورين بالكبه نيه. الكبه نيه بالشمال والكبه نيه بالجنوب، ما لهم علاقه ببعضهم، كثير بعاد عن بعضهم، بس الاساس تبعهم انه مهم ساعه الواحد بياكل لحمه نيه ما لازم تزنخ، ما لازم تطلع ريحه بشعه. فبالشمال
بحطوها بالجرن وبحطوا لها ثلج تحتها وبيدقوها بالجرن، بالجرن بسقع الجرن، جرن هو جرن حجر مع الثلج، من هيك ما بتزنق. بالجنوب ما عندهم كان العوايد من زمان، الجيران كان في يعني غير حضاره قطعت، فحطوها على بلاطه كثير مسقعه وبلاطه كثير كبيره وكثير نظيفه، فبيفلشوا عليها اللحمه، بيرجعوا بيبرموها بقطعوا الهواء تحتها بهالطريقه ما بتزنق كمان. حلوين واحد يوصل على يرجع على العوايد تبع الاكل، على التقاليد الاساسيه، بصير ينبسط فيهم اكثر، بصير يقدرهم اكثر، وما بيعتبر انه هلا صار وقت الاكل بناكل وبنكفي. طيب أنطوني، أنت يعني سافرت في تقديم المطبخ اللبناني من خلال مدوناتك، لكن هل كان مختصر فقط بحثك على المطبخ اللبناني أو أنه في مطابخ أخرى شملتها مدونتك؟ لا اكيد من وقت ما بلشت لليوم صرت عامل اكثر من 42 بلد، صرت محاطط على يوتيوب اكثر من 2100 فيديو، صرت حاطط على البلوج تبعي اكثر من 6000 مطعم واكثر من 6000 ارتكل، برمت على كل المطاعم. فيني خبرك اكسبيرينسز كثير حلوين، بيناتهم مطعم اسمه نوما بالدنمارك من اروع ما يكون، فتت على مطاعم 3 ستار ميشلان، 2 ستار ميشلان وغيره، فتت على ستريت فود سين، على السندويشات، على الطرقات بكل بلدان العالم، اغلبيه البلدان اللي سافرت عليهم. وفيني اكون كثير فخور انه وحده من الانجازات انه على الانترناشونال اتلس اوف ستريت فود اللي هو انطبع بامريكا، لبنان او السوق الاكل اللي اخترعته من 2014 هو على الكفر. فمنا ابدا مش بس الاكل اللبناني، هو الاكل وين ما كان. رحت على كل الستريت فود ماركتس بلندن، كل الستريت فود ماركتس بباريس، بامريكا، والتقيت بكثير شفيه من اعظم الشفيه اليوم بالعالم، فت عندهم على المطبخ. ودائما بقول انه اليوم لكثير ناس هو المطعم هو الانفستر اللي حط كثير مصاري وفتوا قعدتوا على الكرسي، بس انتم ما تنسوا انه اليوم تيمشي المطعم فيه موظفين، في ويترز، في شفيه عم تشتغل جوا، وانا هول العالم اللي بدي فوت لعندهم. فاخذتها على عاتقي، على تعهد من اخر 5 سنين انه ما احكي بس عن المنقوشه، بس على مين اشتغلها وقديش اشتغلها وقديش تعب فيها. اذا بيكري بتوعى على الساعه 6 انا كنت روح لعنده افتح المحل معه. الشفيه او المطاعم الكثير كبيره محل ما الفاتوره بتطلع 300 و400 دولار، كثير مهم وكثير حلو الديكور، بس وينه الشيف؟ كم شخص عم يشتغل بالمطبخ؟ كم شخص عم بحط ايده بهالصحن تيطلع شيء كثير حلو؟ فنعم فتشت على اغلبيه الكويزينز بكل العالم. شغله بلشت اول السنه وثاقبت انه رجعنا قعدنا بالبيت، بس عم ترجع تبلش. هي رحت فتشت على اللبنانيه بكل بلدان العالم ونجاحاتهم، او لبنانيز سكسس ستوريز، وبلشت بشباط باستراليا، رجعت بعدين كفيت على دبي، رجعت تحت على فرنسا، ونقلرات كان لازم ابرم كل العالم تفتش على الكالتشر اللبنانيه، خلينا نقول اللبنانيه والعربيه. وهذا سؤالي، وين ما كنا عم بلتقى بكل العرب، كيف عم بيغيروا الكالتشر تبعهم او عم بيحافظوا عليه بفعل جائحه كورونا. يعني هذا سؤالي التالي، بفعل هذه الجائحه وربما هنالك عدم امكانيه للتنقل بسهوله كما كان سابقا، ما هي مشاريعك المستقبليه في هذه الرحله ان امكنك اطلاعنا عليها باختصار؟ عبالي كثير اشياء، عبالي يصير عندي تي في شو كثير مهم على يمكن نتفليكس، عبالي يكون عم فرجي هيك سبريدنج هابينس شيرينج جوي لكل العالم، عبالي اعمل فيديوز اكثر، عبالي فتش على المحلات اللي less visited places بكل العالم، عبالي فوت اكثر على المطبخ واتسلى انا ومرتي وعملنا فيديوز كثير حلوين، عملنا اكثر من 220 فيديو بوضع كورونا. العالم وقف بفبروري بس انا ما وقفت، قررت غير، اتاقلم، مساعدات بلبنان، طبخ بالبيت، فرجيت العائله، اشتغلنا مع الاولاد، في كثير اشياء بتتغير. اهم شيء اليوم هيك دعوه لكل العالم انه في احلام كثير ما لازم توقف، في طموح كثير ما لازم يوقف، وما تفكروا انه كورونا عمل بوز للعالم وهيك وقفته وهلا فينا معنا سنه فينا نروق. ربنا ما بيوقف الدنيا والدنيا مكفيه، فانا قررت اني ضلني عم كفي، ان الله راد رح نشوف كثير اشياء. واحد ما لازم يوقف بجائزه معينه وتوقف الدنيا عنده. انا ما سكرت بهيدي الجائزه، بالعكس قلت هيدا تشالنج. والجميل هذا الطموح يا أنطوني، وانت صراحه انت كاركتر يعني، وانا اتوقع ان راح نشوفك ان شاء الله في تي في شو خاص بك ان شاء الله قريبا، ولانك تستاهل وانت معبي مكانك، واشعرتنا يعني حتى طلعتنا حتى من مود الصباح، يعني احنا عشنا معك في عالمك يعني. ما شاء الله عليك، يعطيك العافيه أنطوني على التواجد معنا. أنطوني رحايل الحائز على جائزه عالميه لعام 2020 كافضل مدون للطعام المدون اللبناني، كان معنا من بيروت. يومك سعيد وشوفك على خير ان شاء الله. شكرا جزيلا لك. إذا مشاهدينا، لم تعد المعرفة في وقتنا الحالي تأخذ شكلا واحدا كما كانت في السابق، ومع التوسع في الثقافة الإلكترونية التي غذى توجهاتها ظهور ثقافة المدونات الشخصية، ظهر مدونون مؤثرون.
وللاقتراب من عالمهم. نتعرف على الشاب